الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء، والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وقال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: اتقوا النار ولو بشق تمرة، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، كلوا من ثمره وإذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. وقال تبارك وتعالى: إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: تحصنوا أموالكم بالزكاة وداووا مرضاكم بالتصدق واستقبلوا أمواج البلايا بالدعاء والتضرع، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: بادروا بالصدقة فإن البلاء لا يتخطاها. وقال تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على خاتم النبيين محمد وعلى خلفاء الراشدين المهديين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعلى أزواج النبي أمهات المؤمنين وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم عنهم أجمعين. اللهم أيد المسلمين بالإمام العادل والخير والطاعات واتباع سنن سيد الموجودات. اللهم ألف بين قلوبنا ووحد بين صفوفنا، ولا تجعلن للكافرين والمنافقين والظالمين علينا وإلى بلدنا سبيلا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، فإنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تعالى يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى.
وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأسأله التوبة. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك
السلام حينا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما آمين الحمد لله رب العالمين العاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رضي الله عنا محمد صلى الله عليه وسلم ما हुआ या अल्लाह स्वयं गुनाह कर माफ या अल्लाह तमाम गुनाह कर माफ बड़ गुनाह कर माफ या अल्लाह साईं नमाज पर था कबूल सोन सदका खैरात था कबूल साईं उशर ज़कात था कबूल साईं रोज सदकात था कबूल या अल्लाह पन्ने दीन खतर कर कबूल या अल्लाह इन बीमार सान तमाम बीमार शफा या अल्लाह शफा कैमिल कराता अल्लाह सेहत कैमिल कराता सेहत बदन कराता तमाम बीमार शफा या अल्लाह दादन दवा मर्दन शिफा अल्लाह इत्सातु निश नजात और मकानो निश नजात अल्लाह ईमानस कर हुरर अल्लाह ईमानस कर रश मालस जानस इज्जतस असमतस कर रश या अल्लाह साइन नस्लन तो फसलन कर बरकत साइन कार बारस कर बरकत या अल्लाह तंग दस्ती दूर बेरोजगारन कर रोजगारी हलाल बेजोड़न कर खैर आफियत जोड़ नसीब या अल्लाह बे औलादन कर औलाद सालिह नसीब या अल्लाह असलुक हिदायत करता या अल्लाह इल्मुक हुरर करता इल्मुक इजाफ करता या अल्लाह पनिन मार्फत करता पनिन ताल्लुक करता पनिन मोहब्बत करता पनिन खौफ करता अनिस रसूल मखबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत इश्क करता शरीयत के अहकामातन ते पाबंदी करने तौफीक वपासी हजरत रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून इंशाअल्लाह बाकी नमाज शुरू